السلام عليكم. النهار الاول ديال شوف النهار الاول في رمضان اخوتي، هذا النهار الاول في رمضان. شو الانسان، شوف انسان صايم، وشوف شنو تيدير. ها هو جاي، حشومه وعيب وعار. مول المحل راه ملهي مع واحد ال client لداخل كيعاود لها شي حاجه. جا هذا السيد هذا بدا تيدير هنا، كيمشي ويجي من هنايا، وشنو غادي يسرق؟ فاش كيطمع في واحد الرويضه ديال الفرماج. داك الفرماج حمر شحال دايرة؟ 160 ريال ولا 260 ريال. شو قداش بنادم، شو كتافو قداش، وحشومه قسما بالله. والعواشر اصاحبي وعيب، ولا وصلك هذا الفيديو راه عيب اصاحبي دير هاد الخسائر. راه الدنيا كلها ولات كاميرات. حاجة تما هي كره الفرماج حمر، راه الكاميرا معاك في دارك. شوف شو كغادي يدير ليه، صافي يديرها في الميكا، غادي يشوف السيد ملاهي. عليا انا مشغول. شوف كيلو د الفرماج ولا نص كيلو تما، داكشي اللي غادي يكون. غيدير راسو في التليفون تيدوي، غادي يمشي في حاله. السلام عليكم، كانه شيء لم يكن. الله يهديك، الله يهديك ويهدي الجميع. قبل المغرب بربع ساعة. السلام عليكم الخوت.